السلام عليكم. السلام غالي. شلونك خويا؟ عيوني. شلون صحتك؟ حياك الله. حالة طارئة عندي بالمستشفى، بس نشيل والدتي من هنا بالفرع، نشيلها ونطلع المستشفى الجمهوري. إيه. حالتنا تعبانة وفلوس ما بقالي، ابويا ينتظرني بباب المستشفى، تقدر توصلني هسه؟ طب بس نشيل الوالدة ونطلع. والله تعذرني. بس نشيل والدتي من هنا من الفرع، متخربطه، نريد نروح المستشفى الجمهوري. وداعتك تعذرني، على باب الله رجال وهم عندي عائله. يعني في انسانيه فسويها في سبيل الله. وداعتك تعذرني، حتى السيارة ما فيها بنزين. من هنا بس نشيلها، ابويا ينتظرني بباب المستشفى وانا فلوس ما بقالي والبيت ما بي فلوس. والله تعذرني. من هنا. تعذرني والله العظيم. يعني انسانيه سويها لله. تعذرني، حتى السيارة ما فيها بنزين. واني رجال على باب الله وتعرف انت بعد. يعني ما راح اكل ترى وياك انا، يعني ما راح انهزم. والله تعذرني ما اقدر. ممنون حبيبي ممنون. طيبة صارت شي قديم والوفي سموه الغشيم.